السلام عليكم خوتي. بونسوار تو الموند. جاني بعض الأسئلة عند بعض الإخوة يقول لك يعني تعرفنا كيفاش يعني المحرك يشتغل. comment il fonctionne le moteur. Le moteur, c'est vraiment si simple. Avant qu'on commence déjà المحرك comment il fonctionne, كيفاه وش هو يعني الشيء اللي يخليه يكون يعني موفمون، يعني يكون في حركة. في لازمته طاقة، باسكو كاين اون ابل سا لينيرجي كالوريفيك qui transforme de l'énergie calorifique en énergie mécanique. Donc cette transformation qui fait bouger ou bien faire actionner le moteur. الطاقة الحرارية دونك هذه سي كوا الطاقة الحرارية هذه دونك سيت انرجي دو شالير دو ديفيرون تيب بيان سور دو ديفيرون فورم. عندنا نهضروا في الموتور باسكو الطاقة الحرارية نلقاو فيه حوايج بزاف دونك بليزيور ميكانيزم، مي نهضروا حنا على الموتور باسكو دوكا السيجي تاعنا الموضوع تاعنا هو المحرك. دونك الطاقة الحرارية حنا اللي عندنا بور لانستون كونسيرنو جوستومون لي موتور، عندنا الموتور ديزل qui fonctionne avec le diesel, ou عندنا الموتور ايسونس، عندنا الموتور غاز. هذو هما اللي يعطونا الطاقة الحرارية، هذو كي نو دون لينيرجي دو شالور باش ترجع لنا هذه لو موفمون جوستومون ميكانيك. وعندنا الموتور الكتريك كي فونكسيون 100% دونك يعني بالكهرباء 100% بالكهرباء. دونك هذيك حاجه اخرى، هذوك عنده دي باتري عنده دي جينيراتريس، هذيك حاجه اخرى. دونك حنا نهضروا على الموتور كلاسيك اللي راهو كي دوكا كيما نقولوا في لو مارشي. دونك عندنا هذه الطاقه الحراريه هي اللي كيما نقولوا اللي تعطينا الموفمون، اللي تعطي الموفمون للموتور. انواع يعني المحركات ديزولي لي ديفيرون تيب تاع لي موتور. كاين عندنا الموتور اون لين. لو اون لين صافي دير يكون لي بيستون هذا ورا واحد، دونك دو 4 سيلندر، 2 سيلندر، 3 سيلندر، 4 5 6 7 8 jusqu'à 2 cylindres ou bien plus, surtout pour les moteurs navals. Donc on trouve par exemple un moteur, je ne sais pas combien de cylindres, surtout les moteurs en ligne les moteurs navals. وعندنا انواع في الموتور. كاين اون في سي باغ اكزومبل 4 سيلندر اون في، ولا 6 سيلندر، ولا 4 ولا 8. قلنا 4 6 8 12، دونك 12 سيلندر اون في. ولا اوسي نقدروا نلقاو لي موتور اون ايطوال. اون ايطوال هذو جينيرالمون نلقاوهم في الاخر في الايرونوتيكس، يعني في لي زيليكوبتر، ولا يعني في المروحيات. دونك هذا الموتور ايطوال. في انواع جوستومون انواع المحركات جوستومون لي موتور. دونك عندنا لي سيستيم دو ريفروديسمون اير، وعندنا السيستم يعني هذه التهوئه تاع المحرك، يعني اللي تبرد المحرك. عندنا ليكيد ريفروديسمون، وعندنا السيستم اير. لو سيستم اير نلقاوه في لا بتيت ميكانيك باغ اكزومبل كوم لي طون ديزاغازون، لي سنو بلوور، يعني لي سوفليزاناج، ولا لي موبيلات، ولا سيرتان فيكيل بيان سور، ولا سيرتان اوسي سيرتان كاميون نصيبو فيهم سيرتو سيرتان فيكيل المون. دونك هما اللي معروفين الاولين خلاص اللي داروا سيستم دو ريفروديسمون اير. جو بونس سي لي زالمون، سي ما ميمواري لي بون، سي لي زالمون كي سون كومونسي بار لو سيستم دو ريفروديسمون اير. Donc c'était, je pense, pendant la Deuxième Guerre mondiale. Donc ils ont inventé le système de refroidissement air. وعندنا الموتور كلاسيك هذو اللي تسمى عندهم ليكيد ريفروديسمون اللي يمشيو بالبريستون. البريستون هذه تسمى على مارك لهنا، هذا اللي يمشي بالماء ليكيد ريفروديسمون.
دونك هذو هما الانواع يعني اما كونيسونس بيان سور. دونك هذو هما الانواع لي موتور اللي نعرفوهم حنا. دونك اللي يمشيو بالديازل، يمشيو بليسونس، يمشيو بالغاز، ولا تاع تريسيتي هذوك مبينين، تاع اللي يمشيو بالكهرباء هذو باينين. قلنا لي كيدو ريفواديسمون يعني التبريدات تحمي بلي كيدو ريفواديسمون، وميم طون كاين لي سيستم ريفواديسمون اير. وعندنا او ميم طون اسمو انواع ثاني ديك لي موتور لي ديفيرون تيب دو موتور. كاين لي موتور ا دو طون، كاين لي موتور ا 4 طون. الموتور ا دو طون نصيبوه جوستومون في لا بتيت ميكانيك. نلقاوه باغ اكزومبل كيما لي سيستيم ريفوديسمون اير، نلقاو في لي طونداز، نلقاو في هادو لي سوفلاج ا ناج، ولا نلقاوهم في الاخر في لي موبيلات، ونلقاو في ثاني في يعني في سيرتان لا غروس ميكانيك دون لا ماشينري لورد. نلقاو ميم باغ اكزومبل في لي شار دو كومبا سيرتان موتور كي فونكسيون الموتور ا دو طون. عندك الموتور ا 4 طون كومو يفونكسيون. عندنا 4 طون بيان سور، on a 4 cycles. عندنا l'admission, عندنا الكompression, عندنا la détente ou bien l'explosion, عندنا l'échappement. Comment il fonctionne par exemple le moteur à essence? Donc le moteur à essence, on a l'admission. L'admission c'est un mélange air combustible, c'est-à-dire l'essence avec l'air. Donc on a l'admission. Donc عندنا c'est un mélange يعني اختلاط l'essence مع الاخر مع l'air. Par exemple عندنا une quantité bien déterminée l'air qui pénètre dans le cylindre. Parce que donc surtout la nouvelle technologie, donc on appelle ça les senseurs, donc qui gère la quantité d'air اللي تدخل يعني الكميه اللي نحتاجوها في لو سيلندر. بكريك على ليبوك دونك ما عندناش الالكترونيك كيما لو طون هذا. دونك لو طون هذا عندنا بزاف هادو لي كابتور لي سنسور qui gère par exemple, qui contrôle la quantité d'air ou bien la quantité d'essence, parce que tout est calculé. Par exemple يعني مثال 1 kilo d'air لازمتنا par exemple c'est un exemple 15 grammes d'essence. Donc هما يكالكيليو par exemple par rapport le volume d'air اللي دخلنا و combien de justement de grammes اللي دخلنا تاع l'essence. Donc la quantité qui va se mélanger avec l'air. Donc هذه هي. Donc c'est un mélange, on appelle ça le mélange air combustible. عندنا في l'admission ومن بعد نطلعوا في لا كومبريسيون. كيفاه العلو لادميسيون؟ عندنا الريح يجي اترافير لو فلتر اترافير لي كوندويت، ومن بعد عندنا اون فالف بيان اون ابيل سا لا سوباب. لا سوباب دادميسيون ال سوفر. دونك عندنا لا سوباب ديشارجمون ال سو فيرم يعني اللي مغلوقه، والريح يدخل اترافير للاخر اترافير لوفرتير تاع لا سوباب دادميسيون، يدخل في لا شومبر في لا شومبر صدر في entre le piston et la kélasse. On appelle ça la chambre de combustion. Donc il y a le piston qui est là, il comprime avec l'air, le mélange air combustible. Donc واش يوقع الاحتكاك، le frottement entre les molécules d'air et le molécule d'essence، يعني certaine chaleur. Donc ومن بعد هذه في le temps compression. Le temps compression les deux soupapes les deux valves هذوك يكونوا مغلوقين. Donc c'est pour ça qu'on comprime l'air. Qu'on comprime l'air. Donc la compression d'air, elle prend la forme, tout dépend où je n'attends là, par exemple la forme, parce que l'air il peut suivre la forme. Il a une forme cylindrique ou bien une forme rectangulaire ou bien il prend la forme par rapport le volume اللي راهو فيها، يعني الحجم اللي راهو فيها في الاخر في le système هذاك. Par contre l'hydraulique on peut pas le comprimer. l'hydraulique ما نقدروش نكمبريميه. سي بور سا نستعملوه جوستومون في لي كريك، ونستعملوه في لي زونجان، نستعملوه جوستومون باش تطلع لي رومورك لي بان تو سا، باسكو هو عنده اون فورس فريمون انكرويابل، دونك اون فورس اكستراوردينير. سي بور سا اون بروفيت le système hydraulique, parce que l'air on peut le comprimer mais par contre
L'hydraulique, on peut les comprimer. Tout ce qui est pneumatique, on peut le comprimer. Donc, mais les liquides, سيول ما نقدرش نكمبريميوها. Donc, هذه هي donc كي وصلنا لو طون دو كومبريسيون دوزيام طون. دونك لي دو سوباب يكونوا مغلوقين. ومن بعد لير دونك لير هذاك لير سي ميلونج اير كومبيستيبل. تكون عندنا يعني طاقة حرارية قوية ثم ومن بعد يوصل لو تروازيام طون. لو تروازيام طون سي لا ديتونت ou bien l'explosion. الانفجار هذاك. عندنا ان بوجي حتى هي توتي كالكيلي بارابور لو كالكيلاتور ou bien الكمبيوتر هو اللي يعطيو لوردر كونتيس كيل فا كيما نقولوا اخر يوقع هذاك الحرارة هذيك الشرارة هذيك يعني اللي تنسال. كي لا بوجي elle nous donne l'étincelle donc يوقع فيها لا ديتونت يوقع فيها الاكسبلوزيون باسكو عندنا سي نورمال عندنا ليسونس مع الريح مخلط ومع السخانه تو سا تو لا كومبريسيون دونك يوقع فيها لا ديتونت سادير سي ان شوك سي كيما شغل تحكم ان ماسيت وتعطيها على البيستون سي لا ميم شوز افيك يعني ان فورس considérable elle descend sur le piston. سي لو بيستون بعد البيستون يهبط. في لي طون هذو حنا قلنا 4 طون. عندنا ادميسيون كومبريسيون وعندنا لا ديتونت وعندنا ليشابمون. عندنا لي طون اون ابل سا لي طون مور. ادميسيون كومبريسيون اسمو ايشابمون. يبقى لنا لو طون موتور هذاك هو اللي يحيي الموتور هذاك هو اللي يكري لو موفمون تاع الموتور. لو ما عندناش ليكسبلوزيون الموتور ما يمشيش. دونك سي بور سا ليكسبلوزيون هي اللي توجور اون ابل سا لو طون موتور هو اللي في روفيفر اوترومون دي لو موتور او موفمون. كي يوقع هذاك ليكسبلوزيون دونك البيستون ديسون بعد يعاود يطلع مع لو موفمون تاع الكرانك تاع الفيلبروكان ومن بعد لا سوباب دي شابمون تفتح والاخرى تكون شويه مغلوقه دونك هذيك ليشابمون يروح كومبليتمون جينيرالمون تكون يعني مغلوقه كومبليتمون ومن بعد لي غاز ديشابمون باسكو هو il va suivre لو موفمون وين كاين اوفرتور ومن بعد كاين لو سوباب سوف ليجارمون باش لير بيور هذاك ولا سي فولي دونك لو ميلانج تاع كومبيستيبل يدخل il va balayer justement pour évacuer les gaz d'échappement. هذه من ناحيه الموتور ايسانس. دونك عندنا سي ميلانج air essence plus la bougie donc pour justement pour faire يعني les mouvements تاع الموتور سي لو طون موتور كيما نقولوا. في الموتور ديزل دونك الموتور ديزل حاجه اخرى سي توتالمون ديفيرون بارابور الاخر الموتور ايسانس باسكو الموتور ديزل ما عندناش ليسانس ما عندناش لا بوجي دونك عندنا غير الريح لير بيور ما كان والو. دونك كيفاش جوستومون كومون يل فونكسيون سي لا كيسيون كومون الموتور ديزل يل فونكسيون بارابور للموتور ايسانس. الموتور ايسانس يا ليسانس يا تو سا. موتور ديزل la compression تاع الموتور elle est plus importante par rapport au moteur diesel. عندنا في لو تو كومبريسيون سي كيف يعني في لي موليكول كيفاش يعني comment ça se passe à l'intérieur تاع في لو سيلندر entre le piston في la chambre de combustion comment ça se passe. donc on a la compression تاع لي موليكول d'air. لي موليكول d'air هما في بعضهم جوستومون يخلقون الحراره هذيك يخلقون الانرجي دو شالير جوستومون. هذوك يكونوا فريمون واحد في ان كومبريسيون بار انترميدير تاع البيستون دونك تكون يعني حراره مرتفعه بزاف. ومن بعد توقع لنا لا ديتونت ديك ليكسبلوزيون ولا لانجيكسيون. دونك عندنا لانجيكتور من بعد ينجيكتي بار انترميدير تاع لا بوم ديجيكسيون باسكو لا بوم ديجيكسيون هي الرفول يعني تعطي لو غازوال سوبريسيون لي زانجيكتور وهذيك لا بريسيون ال ديباس تو ديبون لي فابريكون بيان سور من 72 بار حتى ل 200 بار تو ديبون لي موديل بيان سور.
L'injecteur هذاك واش يدير عنده حتى هو لو طون il est bien déterminé par rapport justement le cycle تاعو quand est-ce qu'il va injecter justement parce qu'il injecte في un autre temps donc الموتور ما يديماريش ولا يعود par exemple موتور ما يفونكسيون مال donc عنده لو طون تاعو bien déterminé donc في لو طون هذاك لو طون تاع l'injection ولا لو طون تاع l'explosion donc هو l'injecteur كيما هكا كاين عنده واحد انتي طون شغل ينيقوي صغيره لهنا منا يخرج لو غازوال مي يخرج عنده ان اونغل علاه لونغل باش il va couvrir لو بيريمتر هذاك وين كاين الريح كامل وين كاين الهواء هذاك الاخر وين كان جوستومون الضغط تاع الهواء هو باش يحرقو كل دونك يعطيو له ان اونغل بيان ديتيرميني جوستومون باش كيما نقولوا اخر ينفلوبي كاع لو بيريمتر تاع وين كاين العرق هذاك و جوستومون لو ديزل هذاك يجي يعني سو فورم تاع كيما الفابور مي افيك سوبريسيون انكرويابل دونك انا قلنا من 72 بار حتى يطلع ل 200 بيان ديباس لي 200 بار ايماجينيو دونك واحد يدير يدو كيما هكا فوق الانجكتور يقدر يثقبها له دونك افيك لا بريسيون افيك لا فورس تو سا دونك هذيك لي موليكيل تاع الغازوال مع لي موليكيل تاع لير دونك توقع لنا هذيك الانفجار هذيك ليكسبلوزيون دونك هذيك هي اللي تعاود دير تحيي الموتور سي بور سا نعيطو لو طون موتور ومن بعد يرجع الكاتريام سيكل هذاك الكاتريام طون سي ليشابمون دونك لا soupape d'échappement s'ouvre donc il y a l'air qui s'échappe يخرج من الاخر يخرج من la soupape d'échappement donc هذا هو c'est-à-dire comment il fonctionne justement le moteur عندك في الموتور دو طون on appelle ça دو طون يعني عندنا l'admission عندنا البالياج الموتور comment il fonctionne هو درنا لي 4 طون كيفاش باغ اكزومبل حول لادميسيون لا كومبريسيون لا ديتونت ou bien l'explosion et l'échappement بصح عندنا لو ميكانيزم هذوك الفيلبروكان لي بيال لي بيستون لاكيلاس لي كيلبيتر لي فالف هذوك الكام شافت لابراكام تو سا دونك هذوك راهم يخدموا او موفمون كي يخدموا موفمون اوتوماتيكمون يكون هذاك الاحتكاك صدير يكون الفروتمون سواء كيما باغ اكزومبل البيستون يتخدم على لو سيلندر هذه الموفمون تاعها فا فيان دي بوا مور با حتى بياماش بوا مور او صدير دائما هذه الموفمون تاعها تطلع وتهبط دونك عندها الفروتمون كونتر لو سيلندر دونك هذيك تخلقنا يعني الاحتكاك تعطينا هذيك جوستومون السخانه هذيك عندنا ثاني ديك الفيلبرو كان الكرانك دابا كيدور عنده لي كوسيني وعنده لي مونوتون تاعهم هذوك دونك كيدور فيهم يوقع هذيك جوستومون الفخوطمون كيف ثاني ديك عندنا الاخر الكامشا لابراكام هذيك جوستومون هي الدور ثاني ديك عندنا لي كيبيتر وعندنا لي سوباب هذو الكل يخدموا دونك هذو يعدوا موفمون اوتوماتيكمون يسخنوا ا مومون دوني يسخنوا دونك حنا صدر لو فابريكون واش دار دونك il a inventé le système de lubrification donc le système de lubrification ومن بعد كاين système de refroidissement donc système de lubrification اي حاجه تكون او موفمون تلقى عندها الاخر لو سيستيم دو لوبريفيكاسيون c'est-à-dire le piston donc عندنا البيستون مع لو سيلندر avec les segmentations donc كاين الزيت يكون في الكارتر وكاين لا بومب ا لويل دونك ال سيفون ولا اسبير الزيت هذاك اطرافير الفيلبروكان وعنده دي كوندويت يطلعوا حتى الفوق يطلعوا حتى جوستومون لاكيلاس كيما البراكام ولي كيلبيتر لي فالف دونك بين البيستون donc le piston ou le cylindre, on appelle ça un film d'huile, c'est-à-dire une petite couche mince, vraiment mince. Elle facilite justement pour le piston, pour le glissement entre métal et métal, c'est-à-dire par rapport au piston et le cylindre. Ou en même temps, je t'évite la chaleur, bien sûr.
لو غليسمون باش يروح ساهل، وميم طون باش تنحلو هذيك يعني السخانه هذيك، باسكو كيلكو سوا لو ميتال، سوا الالومنيوم، سوا اي نوع من لي ميتو هادو عنده البوان فيزيون تاعو، يعني عنده درجه الذوبان تاعو كي يوصل سيرتان تومبيراتور راح يذوب، دونك ما يريزيستيش يعني السخانه، اي حاجه توصل ليكستريم تاعها سي بون. دونك نعطيك ان تيتر ديكزامبل برك في بنادم حتى هو عنده كيما سيستيم دو ليبريفيكاسيون، وين كانوا لي زارتيكيلاسيون، وين كانوا يعني لي زارتيكيلاسيون ما نعرفش يسموهم بالعربيه، وين كاين هذو الاخر في لي زيبول، ولا عندك في هنا في لي كود، ولا في يعني في اليد، ولا في لي جونو، يعني في الركبه كاين ماتير، يعني سبحان الله تعالى هذيك لا ماتير هذيك الفاسيليت جوستومون بور ليبريفي الاخر العضلات هذوك، مش العضلات يعني الاعضاء يكونوا يعني في الاحتكاك يعني. Donc, le système de lubrification sert justement pour lubrifier le mécanisme, en même temps pour يعني refroidir. Avec tout ça, donc c'est pas assez. Parce que le moteur, des fois, il dépasse à 5000 tours à minute, tout dépend justement les véhicules ou les سيارات justement. Donc, ils ont inventé aussi le système de refroidissement, qui est le système de liquide de refroidissement, ou qui est le système le système de refroidissement air اللي حكينا عليه قبيله. دونك في السيستم كلاسيك هذا اللي نلقاو يعني كثره، عندك الماء هذاك الليكيد ريفروديسمون، لهنا ما يستعملوش الماء، لهنا سيرتو في المناطق البارده لهنا ما يستعملوش الماء، باسكو لهنا دير الماء يتقلاصي الموتور يطرطق يعني تكسر الموتور. دونك لهنا نستعملو يعني فريمون ليكيد ريفروديسمون، ميم بور لاف غلاس نستعملو يعني الليكيد تاع لاف غلاس اللي فيه الكول وحوايج اللي جوستومون سيرتان كومبوزون باش ما يجمدش الماء. دونك لهنا ما يصلحلناش الماء، ما نستعملوش لهنا الماء. دونك هذاك الليكيد ريفروديسمون، دونك كيما قلنا السيستم دو لوبريفيكاسيون، دونك هو سي انترن داخل الموتور بعد لوي، باسكو كاين كارتر اللي فيه الزيت، ودونك يبقى ليبريفي في الاخر في لو سيستم او موفمون كيما لي بيستون الفيلبروكان اي كومباني. بار كونتر ليكيد ريفروديسمون يجينا من ليكستيريور، يجي من الخارج، يعني من الخارج يكون في لي باروا تاع لي سيلندر توسكو في البلوك هذوك عنده لي شومبر، on appelle ça لي شومبر هذوك يدوروا على البلوك موتور، ويروحوا ميم على لاكيلاس، يا دي زوندرو عندهم الاخر لي كوندويت تاعهم، عندهم لي شومبر تاعهم وين يسيركيلي الماء. جوستومون في ليكيد ريفروديسمون تاعو حتى هو لازم يبرد. دونك ا مون دوني اللي كان يبرد لازم هو حتى هو يتبرد، داكوغ. دونك ليكيد ريفروديسمون كي يبقى في ان سيركوي في دون ان طون بيان ديتيرميني، وميم طون راح يسخن، دونك حنا لازم نبردوه شويه. دونك هما واش داروا له تيرموستا هذه، باسكو عندنا في البلوك موتور وعندنا لو رادياتور، دونك عندنا دو كوندويت، عندنا واحد لا ريفي، واحد الاخر لا ريفي الى سورتي، لا ريفي ولا سورتي باش نخليو السيركوي يمشي من بعد. لو تيرموستا واش هو لو رول تاعها؟ لو رول تاعها بور لانستون البلوك ليكيد ريفروديسمون تخليه يبقى غير في الموتور، يخليه يدور في الموتور ا مومون دوني يوصل سيرتان تومبيراتير، باسكو لو تيرموستا حتى هي لي اجيستابل، دونك ماشي اجيستابل مي عندها سيرتان تومبيراتير السوفر فيها، تفتح فيها، كي تفتح دونك تعاود تخلينا الاخر الليكيد يروح الرادياتور. دونك الليكيد on peut dire le circuit ouvert، باسكو قبيله كان السيركوي كازيمون سيركوي فيرمي، يبقى غير يدورنا ثما، ومن بعد يعاود يروح لنا للرادياتور، يدور من رادياتور البلوك، رادياتور البلوك، في وقت محدد راح يسخن حتى هو، باسكو باقي توجور في لو ميم سيكل تاعو.
دونك علول عطانا اون ا دوني ان شانس جوستومون باش يروح يبرد في الاخر في الرادياتور، بصح باقي في لو سيكل هذاك. بون برد شويه مي باقي في لو سيكل هذاك، لازمات له حاجه باش يزيد يبرد انوفو. وش هو دونك كاين اون ابل سا لو تيرمو كونتاكت، باسكو كاين عندنا لا سون تمبيراتور وكاينه لو تيرمو كونتاكت. لا سون تمبيراتور هذيك اللي تعطينا درجات الحراره اللي تنديكانا في الطابلو دو بور، يعني في لوداج تاعنا. هذيك تعطينا يعني درجات الحراره باش نعرفوا مثل المحرك تاعنا وين وصل، سخون ولا بارد ولا مش عارف. دونك هذيك انو زانديك لا تمبيراتور اكزاكت. بار كونتر دونك لو تيرمو كونتاكت حتى هو سي كازيمون لو ميم رول كيما الترموستا سي ميكانيك ولو تيرمو كونتاكت سي الكتريك. دونك هو عنده اون ماتيير في لو سيستيم تاعو في لو تيرمو كونتاكت كي يوصل لسيرتان تمبيراتور مثل 80 ولا 75، هو يعطي له سينيال للفونتيلاتور جوستومون، يعطي لها لاليمونطاسيون، يعطيها التريسيتي، يعطيها الكهرباء باش ديكلونشينا الفونتيلاتور. في الحاله هذه يعني نقدروا نقولوا في الحاله الثالثه تروازيام ايتاب، دونك سي الفونتيلاتور كي انترفيان justement pour refroidir le système. Donc le ventilateur donc elle tourne avec يعني اللي هو هذا. دونك هي elle va baisser la température هذيك. ديك لا température الباس ومن بعد الترمو كونتاكت il coupe le courant، c'est-à-dire خلاص يقول لها بون سي بون لا température دونك هي حبطت خلاص، دونك دوكا نكوبيو لاليمونطاسيون. دونك هي هذيك الفونتيلاتور تتوقف ولو سيكل يبقى يمشي هكا كي تعود باغ اكزومبل تسخن تعاود ديكلونشا اي انسي دو سويت. هذا لو سيستيم تاع اللي يمشي لو سيستيم دو ريفروديسمون بار ليكيد. بار كونتر لو سيستيم ا ار عندنا في لي سيلندر عندنا كيما قلنا لا بتيت ميكانيك هذوك ميم سيرتان موديل نلقاو فيهم جوستومون كوم لي سيرتان فيكيل المون عندهم كيما نقولوا اخر لو سيستيم ا ار سيارات يعني. في لي سيلندر نعيطوهم لي زيلات، عندهم لي زيلات هذو مي لازم الريح كاين الريح هذا لار كي فيان دو ليكستيريور وميم طون حنا باش نعاونوهم باسكو دي فوا باغ اكزومبل تديها في اندروا سخونه دونك ما كانش يعني الحاجه اللي تعاونها. كاينه فونتيلاتور كبيره ا سونتريفيج تمشي دي فوا سيرتان موتيل باغ اكزومبل سيرتان كاميون يمشيو هذوك يمشيو الفونتيلاتور بالزيت سو بريسيون on appelle ça la force centrifuge. دونك هذيك الفونتيلاتور هذيك تعطينا الريح جوستومون اترافير لي زيليت اترافير لي سيلندر ولا لي كيلاس سي فولي. دونك هذوك لي كيلاس هذوك فيهم لي زيلات كيما لا فورم تاع صباعي، دونك الريح يدخل منها. دونك كاين الريح تاع لار دو ليكستيريور يون بليس عندنا الفونتيلاتور هي جوستومون اللي تعطي له يعني التبريد يعني الحقيقي يعني. هذا من ناحيه الموتور جوستومون الفوديسمون اير. بارفوا بعض الاخوه يقول لك عندي مثال يعني نشوفوا انواع يعني انواع الدخان يعني لي ديفيرون تيب دو كولور تاع لي فيمي في الموتور. دي فوا يقول لك كانوا يشوفوا باغ اكزومبل لا كولور بلو يعني ازرق ولا اكحل ولا ابيض. لا جوستومون نرجعوا هذو يعني لي كوز ولا بيان لي بروبليم باسكو كيعود لا فيمي خرج زرقاء صافي دير البلو هذا لا فيمي هذه اللي نقولوا حنا زرقاء ولا كيما تسموها. دونك عندها ان كوز يعني نورمالمون موتور كيعود انتاكت ما عندناش لا فيمي هذيك، ما عندناش الدخان هذاك، دونك ما يخرجش الدخان هذاك. دونك اون فوا با ديجا كيعود هو يكون لا فيمي تكون كالكو سوا بصح ما اون فوا با كيما يقولوا بعينينا ما نشوفوهاش. مي كيعود في حالة باغ اكزومبل عنده ان بروبليم دونك اون فوا لي جوستومون لا فيمي نشوفوا مثل لا كولور تاعها بلو ولا نوار ولا بلانش. دونك لا فيمي بلو
هذه الزرقاء ولا زرقاء. دونك دي فوا عندها ان اودير هكا، الاودير تاعها هذيك الريحه تاعها انسيبورطابل باسكو شغل تحرك في الزيت، وإفيكتيفمون تحرك في الزيت. علاه يقول لك باغ اكزومبل هذا يقول لك انا عندي موتور il consomme d'huile، ياكل لي الزيت. ياكل الزيت عندك سبب وشي هو جوستومون اللي خلاه ياكل الزيت. في لو بيستون قلنا في لو سيلندر عندنا لا سيغمون لي سيغمون هذيك. في لي سيغمون مع الوقت جوستومون والله لو فيكيل اللي مال اونترتوني سيرتو كيما قلنا الزيت لازم كيوصل يعني الوقت نتاعو تاع شونجمون دويل il faut changer l'huile. دونك il faut pas تقول نزيد عليه، تزيد عليه هذيك ما عندها حتى معنى. دونك l'huile il faut par exemple يقول لك لو فابريكون ولا لو كونستركتور يقول لك il faut changer à 5000 il faut changer à 5000. سمعت ماشي واحد باغ اكزومبل يقول لك نو نزيد لها، تزيد لها لا كونتيتي اللي بقات في هذيك تولي كيما الكودرون. دونك ومن بعد الفا كولماتي، الفا كولمات سادير الفا بوشي لو سيركوي تاع الاخر سيستيم دو ليبريفيكاسيون. دونك il faut جوستومون il faut نحيو العقليه هذه تاع نزيد لها معليش. نو il faut changer. كي تشونج الزيت كون تي شونج l'huile il faut changer le filtre en même temps باسكو الفلتر حتى يحكم لي بارتيكيل، يحكم الزيت الوسخه هذيك. دونك il faut changer l'huile. دونك عندنا البروبليم تاع الاخر لي سيغمون. كيعود عندنا مثال لي سيغمون تكلو بزاف، عندنا لي زير. دونك الزيت هذيك نورمالمون elle devrait pas يعني elle devrait pas échapper باش تطلع الفوق باسكو هي عندها لا ليميت نتاعها. كان لي اون ابل سا لي سيغمون لي راكلير دويل، كان لي سيغمون دو كومبريسيون اي كومباني. دونك هذوك لي سيغمون كل وحده لو رول تاعها. دونك il devrait pas الزيت il devrait pas ديباسي هذوك كاع لي سيغمون باش يطلع لا شومبر دو كومبيسيون. الا طلع شومبر دو كومبيسيون صافي دير واش هو. دونك كاينه ان سيغمون ما يستخدم في خدمتها، صدير تكون تكسرت ولا تكون عندها ليزير امبورطون. دونك الزيت يطلع، كي يطلع واش فيه اوتوماتيكمون راح يتميلونجا مع لار ولا لو ميلونج اير كومبيستيبل ولا لو ديازل مع الاخر مع لار. اوتوماتيكمون راح يتحرق الزيت هذيك تخرج لنا لا كولور بلو. دونك هذه لا كولور بلو. دونك هذه الاسباب نتاع اللون الازرق تاع يعني الدخان هذا. هذه لا كوز يعني برينسيبال تاع لا فيمي بلو. عندك لا فيمي نوار عندها ثاني هي بليزير اون بو دير بليزير كوز. لا بروميير كوز دي فوا عندنا لو فلتراير اللي بوشي. هذه سي امبورطون باسكو لو فيكيل كيما بنادم حتى لازم يتنفس ويجيه له هواء نقي. هكاك جوستومون لو فيكيل لونجين تاعنا ولا لو فيكيل لازم كيما بالاخر لازمات له الفلتر يكون فريمون نقي يعني فريمون بروبر. دونك باش يجي لار بير كي يعود باغ اكزومبل لار ماهوش صافي اوتوماتيكمون تعطينا الاخر هذوك لي بارتيكيل هذوك يتحرقوا دونك يعطيونا الدخان الكحله. كاينه ثاني سبه واحده اخرى لا كوز في الاخر في الدخان الاسود هذا. كيعود باغ اكزومبل لانجيكتور اللي مالطاري نابيل سا لو طاراج تاع لو روسور. كتو مثال تروح له لا فورس هذيك تاعو، علاه يسموه لو طاراج باسكو لو طاراج عندك الروسور عنده القوه تاعو عنده لا فورس. ان مومون دوني خلاص لا فورس هذيك تروح له، القوه هذيك تاعو تروح. اي حاجه كيما في الدنيا هذيك كل عندها لا ليميت نتاعها، ما كانش يعني كل حاجه في الدنيا هذه عندها لا ليميت تاعها، عندها لا فان تاعها. دونك لو روسور هذاك ا مومون دوني خلاص تروح له القوه تاعو لا فورس تاعو هذيك. واش يعود يدير لنا؟ يعود يطلق وري باش يطلق لنا باغ اكزومبل سو فورم دو فابور هذاك لانجيكتور ضباب هذاك اللي تلقوا لنا. يعود يطلق لنا في دي غوتلات، يطلق لنا كازيمون المازوت هذاك حي. دونك ما يحرقوش مليح، كي ما يحرقوش مليح يخرجنا مع لي شابمون ويعطينا لا كولور هذيك. ميم لودر تاعو ماشي مليحه، يقول لك هذا شغل يطلق الريحه تاع المازوت. دونك هذيك تعطينا جوستومون ثاني ديك الدخان الكحل. كاين اسمه جوستومون لا فيمي بلانش عندها ثانيك جو بونس بليزير بوسيبيليتي. لا ميكانيك قد ما نعرفو والو، والله قد ما نعرفو والو. دونك لا فيمي بلانش عندنا اون بوسيبيليتي هي اللي معرفه مليح.
يقعد باغ اكزومبل عندنا او نيفو لاكيلاس كي عندنا لاكيلاس اللي فيسيري ولا لو جوان اللي كراكي جوان كيلاس اللي كراكي ولا عندنا لو فوالاج تاع لاكيلاس كي باغ اكزومبل سيرتان تومبيراتير دي فوا سيرتان كيلاس ما يتحملوش يوصلوا سيرتان كيلومتر جو نسي با كومبيان كيلومتر دونك يوقع فيها لو فوالاج على يقول لك باغ اكزومبل واحد نديها باش نعاود نديرها نيفو يعني يعاودوا يرابوطيوها وباش يديروها نيفو جوستومون باش ينحوا هذاك الفوالاج هذاك والله كش ما فيها دي فيسير يعاودوا ينحوا لي فيسير هذوك دونك هذاك لو كراكاج هذاك ولا لو فوالاج هذاك يتسرب منه الماء كي يتسرب منه هذاك الليكيد ريفرواديسمون يدخل في لي شومبر دو كومبيستيون كي يدخل في لي شومبر دو كومبيستيون يصرى له كيما الزيت دونك يعاود يتخلطنا مع لير كومبيستيبل ومن بعد يعطينا جوستومون يعطينا لا فيمي بلانش وكاينه حاله واحده اخرى ثانيت كيقول لك لا بوم ديجيكسيون تاعك الي مال كالي صدير تكون عندك شويه كيما نقولوا اخرى ان بو دو روتار ولا ان بو دافونس صدير في لو سيكل في لو طون تاعك لانجيكسيون ما ديرش كوريكتومون نورمالمون لانجيكتور il انجكت في ان طون بيان ديتيرميني دونك هو ربما ينجكتي في الاخر في وقت اللي سواء لافونس سواء لو روتار دونك يطلق لنا او ميم طون لانجكتور هذاك يطلق لنا حي باسكو كاينه اون سوباب محلوله ولا ان فالف كيف يكون محلوله دونك اوتوماتيكمون يبقى لنا هذاك لو غازوال هذاك دونك هذا هو يتسبب لنا جوستومون في لا فيمي بلانش دونك هذا هما يعني الانواع ودي فوا ميم يكون باغ اكزومبل ان ميلونج اون بو دير ان ميلونج لا فيمي بلانش افيك لا فيمي نوار هي سي توجور لي ميم كوز هذو دونك هذو هما يعني من ناحيه يعني انواع يعني الدخان الالوان ولي كوز تاعهم يعني الاسباب تاعهم باسكو الدخان كيعود موتور يدخن دونك عنده سبب يعني عنده ان كوز دونك هذه هي خاوتي يعني ما يخص يعني المحرك يعني كيفاش يشتغل المحرك وربما ان شاء الله يعني الى عندكم ملاحظات ولا عندكم نصائح ولا عندكم دي زيدي يعني احسن من تاعي انا يعني جامري بيان كيما نقولوا تفيدوني ونفيدوا بها خاوتنا لا علم لنا الا ما علمتنا دونك كيلكو سوا l'expérience ولا كيلكو سوا لونسيانتي اللي عندنا في الدومين هذا توجور اون ابرون tous les jours والله اون ابرون tous les jours هذه نقولها ونعاودها شاك فيديو نقولوا فيها tous les domaines انا ندير سيس هذا ندير الاخر جو سوي تكنيسيان في ليكيبمون رولون من لا بتيت ميكانيك حتى لا غروس ميكانيك خدمت في لي باتو نافال خدمت في اسمه في لي موتور نافال بليطو خدمت في لي زونجان خدمت في لا بتيت ميكانيك بصح والله نتعلمو اون ابرون tous les jours عندي ان اوتر ديبلوم في تكنيسيان لا سيكوريتي الكترونيك دونك اون ابرون tous les jours يعني تشوف حوايج هكا العجب يعني كيفاش تشوف لا بروغراماسيون كومون بروغرام لو سيستيم يعني في ما كانش اللي يقول لك انا راني يعني فريمون توب دونك الانسان توجور يكون متواضع ولازم يتعلم باسكو celui qui n'accepte pas les critiques il n'apprendra jamais donc il faut accepter les critiques bien sûr les critiques positives donc il ne faut pas être كيما نقول الاخر on reçoit les critiques négatives هذوك ما عندنا حتى معنى معها دونك حنا جامغي بيان صدق كل الناس كما تفيق شويه وتكون يعني لي كريتيك الحمد لله جيسكا دات يعني ما كانش يعني ملاحظه اللي قال لي واحد يعني يعني لي كريتيك نيجاتيف ما لقيتهم جيسكا دات مي جامري بيان دافوار لي كريتيك بوزيتيف باسكو كوم سا نقدر نمشيو في لا يعني اون بو افونسي هذا ما نقول لخاوتي لا بروشين فيديو ان شاء الله نشوفوا كش ما ننطميو يعني مواضيع اخرى ولا كش ما عندكم اقتراحات يعني جامري بيان كيما نقول الاخر تبعثوا لي في الملاحظات تاعكم ربي يحفظكم ولا بروشين علي السلام عليكم خاوتي.